الرسالة الخامسة. أكتب إليك عبر خطوط السماء الذهبية تأهبا لشكوى طويلة أبثها نغما إليك. تعانقني ذرات الغبار وقت أترقب حلولك، فتغيبين أكثر بينما أجلس منتظرا مجيئك. أتململ قرب طاولة الترقب، ولا عزاء لي سوى الصبر. أسترق السمع لصوت الينابيع التي أخذت مني إيقاع الخطى، وارتبكت همسا في حروفي حتى انتشت بصراخ العطر المرمي في حنجرتي المصغية لتنهداتك الطرية. بين شلالات الكآبة أتجه إليك، تدمنني حمى التمرد وتتبعني أطياف السهد إلى آخر المطاف. باحث عن السعادة والألم معك، ولا مزيد من ترقب للأمل، فهذا وقت أن ننتظر حتفنا ساعة يأتي المغيب، وتدق عند قدومه أجراس الكآبة والوداع. باحث عن السعادة عندك، فاقبلي خطايا المتعبة التي رمتني قرب أبوابك عمدا بل غصبا. أخبئ في صوتك أسماء طيور الكنار التي أسميتها ذات جنون مضى، وخلف الأشجار الوارفة نسجت ثوب الزهو وألبسته لتيجان المطر. الينابيع تتدلى في فسحات المشي، ولا أرغب بتناول الشاي أو القهوة. أشتهيك معادلا للماء الذي أشربه. كبرياء الجبل خبث الوادي كامنان في قامتك الطويلة. الجداول الصماء تترقرق ببرود، وذاكرتي تتحدى التجمد. أرقص كفزع الإسكيمو حين ترتجفين، فأرتجف ساعة يضمك البرد، فأغار كثيرا. تلهبني نسائمك حين تعانق أديم الأرض، فتسري في منحدرات الظهيرة الرمادية. أنهش من حطام أغنيتي وأستبد بتخمتي، وأنهال ضربا على قوافل الحنين التي تمضي وراء آثار همومي. كلماتي معطرة بقمصان نومك وعبير صدرك. كم أحب البياض على جسدك. إنها رغبتي في المضي معك إلى الأبدية البيضاء دون وصاية من زردشت. الغروب الجحود يرنم أظافر الوتر، ويقلمها ساعة الغليان المبهم. الغروب الجحود يرنم أظافر الوتر، ويقلمها ساعة الغليان المبهم الذي يجتاح الموسيقى دون غناء.
نحن نزداد أملا لخلاص نزعمه كلانا في عالم الجفاء العاطفي. تحت إيقاعات المطر ننبذ نشيد الغروب الغريب، ونحفظ فقط أناشيد لقائنا السرمدي. تعجز السطور البيضاء على كشف حقيقة الانتحار في حروف التي لم تشبع من الموت المحقق وسط ستار من الرعب الخانق. أتحد بالأثير الحاقد، أضمك يأسا وأحيانا أسير إليك بسرعة، أخطف يدك وأصفعك فتبكين بجنون، فأضمك ولا تهدئين، تضمينني دون أن تتركي جسدي يختار موته في عناقك، فأنتحب كعادتي. لقد دمرتني وجعلتني أسطورة تتخاطفها الأرامل والعجائز اللاتي يدعين السحر وضرب الرمال. كلماتي تتداخل بعطرك وتستشف معنى وجودك في هذا الوجود، فتلامس إيقاعات أعماقك بهمس هادئ يرتل نشيد عشقنا الذي يسمو بانسجامات الكون الفسيح. تحت إيقاعات المطر أرسمك وأتدلى كحبل من قوس قزح، ألمس شعرك فأشعر أني دمعات تنسكب كالمطر من عيون قوس قزح. كنت على العهد صادقا، أهزأ بالتعجرف وأغتال البرودة، وأدعو للتوحد مع النار في لحظات العشق الجامح، وأكتب أغاريد البلابل، أتشظى كالأرق في مسامات العتمة، وأهزأ بالنوافذ الباردة، وأشتم رائحة القرنفل في شفتيك لحظة أقبلها قبل أن أختفي وأعود لصومعة عزلتي الخانقة. تعجز الحروف الغائبة عن الوعي عن تقمص شوقي إليك، فالسطور البيضاء تبقى بيضاء بوجودها، تعجز كعادتها عن كشف أحزان الكلمات وأنامل الغارقة بتأملك وقت المصافحة الحنونة على جدار الخيال. أترقب المزيد من انكسارات الوقت لتسقط أقنعتنا البالية وليرتد الضوء من جديد على عناقنا. لن أتذكر العتمة مجددا، لن أتذكر العتمة مجددا، بل سأضمك لأغيب عن مرارة هذا العالم ومنفاه القاسي، وأرتجف عشقا ساعة ألتقيك من جديد، وأعلن بنفسي قيامة الوجود ساعة الهيجان في الألق الغارق بالعشق وبركان الاتحاد. ستسقط الأعراف الغبية والطقوس المبتذلة من تقاويمنا حبيبتي، سننتشي معا وإلى الأبد، نحرق البعد والمرارة والجفاء القبيح، ونحترق على طريقتنا بالاستمتاع بالعذاب الحلو، نحترف العزف على وتر الحريق لنحسن فهم الحياة رغم طول الغياب وتفجر جذع السنديان.
على ممرات بؤسنا الغابر. ريبر هبون، ذات جنون، 29 تموز 2006.